تعالوا بالمكونات البسيطة دي نعمل فانوس جميل جدا، ممكن نشغله كمان بالشمع العادي او الشمع بالبطارية. قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مرة تشوفيني ما تنسيش تشتركي في القناة ولايك وشير لو عجبك الفيديو. اظن مفيش اكتر من البطرمانات اللي احنا بنرميها بتبقى بالنسبة لنا عبارة عن كركبة. تعالوا النهاردة نحولها لفانوس جميل قوي قوي، وكمان مش لازم نشغله بالبطارية، علشان ناس كتير جدا ما عندهاش الشمعة اللي بالبطارية دي وعندهم الشمع العادي. هنحول بقى الحاجات اللي هتترمي دي لقطعة ديكور هتحبي جدا جدا شكلها في مطبخك او في الأوضة او على اي رف. بجد شكلها حلو قوي، وكمان استخدامها حلو وبتتحمل الحرارة ما تقلقيش. ممكن نلف عليها شريط الخيش ده اللي انا جايباه، او نستخدم لها حبل او خيط مكرمية او اي خيط عندنا يكون شكله حلو. على فكرة بيبقى شكله حلو جدا جدا بخيوط المكرمية الملونة، الابيض والبني والاسود واي لون، بجد بيبقى شكله تحفة. بس انا النهارده حبيت ان انا استخدم الخيط الخيش ده، شكله حلو قوي قوي وديكوره كمان بيتماشى جدا مع الخشبيات في المطبخ، بيبقى شكله حلو. القاعدة بتاعته ممكن تبقى غطا قديم او كمان قطعة كرتون او اي حاجة حتى لو بلاستيك. هلزق بقى الكلام ده كله مع بعض، وزي ما قلت لكم انا ممكن استخدم لها الشمع العادي اللي هو اللي بالبطارية، او الشمع العادي بتاعنا اللي احنا بنولعه. وهقول لكم ازاي بنلزقه بمنتهى البساطة. اهم حاجة بس ان احنا نلزق الشمعة الاول، يعني ندوب الاخر بتاعها ده على النار، وبعدين نلزقها في قاعدة البطرمان من جوه، وبأي خشبة طويلة أو عصاية الشيش طاووق أو أي عود. أنا هنا بصوا ولعتها بظهر البخور، ظهر البخور أهو، بصوا ولعته بأي عود أو مكروناي سباجيتي أو ورقة طويلة أو أي حاجة بمنتهى البساطة. هنبعد بس الشريطة اللي فوق دي يمين أو شمال علشان النار ما تبقاش طالعة مباشرة عليها، علشان طبعا ايه نحافظ عليها. بصوا أنا تانيها شوية علشان تبعد على النار. بس كده وشكله يجنن. مستنية رأيكم واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.